الهرقمه الحقيقيه عندنا جوج ديال لي طرونش ديال الهرقمه. فوالا شتي تقطعها هكا، والاخرى نخليوها صحيحه بلا ما تقطع. شتي دو غونديل. فوالا اللي كيخص واحد البصله طريفات، وهاد لا كونتيتي ديال الملحه. اش كيقولوا الحمص كيكون رطب في الزيت اكسيتيرا، وبابريكا وزيت البلديه، وبيان سور كيخصها طيب في الطنجيه. هنايا غادي طيب تري بيان. هادشي اللي كيخصها فقط. لا في لي زيبيس غير الملحه والتحميره والحمص بيان سور، ولكن كاين اللي كيزيد فيها الزرع، شويه الزرع. هاد لا كونتيتي د الزرع حتى هي حنا نديرو هاد المره بالزرع. يلا اوكي. غناخدو البصله هي الاولى، نديروها في الطنجيه، الوعاء ديالنا اللي غنطيبو فيه الهرقمه. هي هذيك الهرقمه بالحمص بوحدو طريقه سلاويه، والهرقمه بداك شويه ديال الزرع معاه طريقه فاسيه. هذا ما كان، وكاين طرق اخرى ديال الطبخ اللي كنعرف انا، وكان ما سيغمون كاين بزاف ديال الاشكال والانواع. غادي هنا غنديرو الحمص هكذا. الحمص راه ما مفزك بالما سخون. نديرو الهرقمه. ها هي الهرقمه، هادي طرونش الهرقمه، ها هي. قلنا شنو اخر. هاد الحمص كيتفزك في الماء سخون ملي كتكون ما عطيتيش الوقت باش يفزك في الماء بارد الليله كلها، فهمتيني. بغي في هاد المليحه ها هي. كناخدو معلقه ديال البابريكا، ها هي شتي. وهذاك شي شويه ديال الزرع حتى هو كنديروه، كتغسل بيان سور. والزيت البلديه هادي خصها زيت البلديه تكون مزيانه، فهمتي، حيت هادي راه الهرقمه ماشي هاكاك. تخي بيان. واللي كيبغي الحرور ها هو في الحقيقه ضروري هاد شويه الحار. واش بقى دابا؟ خصنا شويه د الماء، نزيدو لها الماء. فوالا هذا مكان. ودابا نديوه الطيب. دابا فوالا غادي نقبطو هاد الهرقمه ونديروها في الجنب هنايا، بناتي غير في الجنيب داخل هكذا. غادي نغطيوها على ما تهمد العافيه. غنديروها فوق لي صوندغ. دابا غتبقى غير الجنب باش تسخن، خصها تكون اوفون هكذا. تخي بيان. شتي هي العافيه بدات كتهمد. دابا هي باقا تما في الجنيب. من بعد هادشي هذا غادي هادشي هذا غادي نهبطوه، فهمتي. هذا تحت باقي شويه، لا خليها باقي شويه. غنهبطوه لي طخون تحت. ملي يوليو غير الصوندغ غادي نديروها فوق منهم. تخي بيان. دابا الساعه تشير الى 6 او شي دقيقات. كنظن من دابا واحد 3 السوايع ان شاء الله تكون واجده الهرقمه ديالنا. يلاه توتالور. فوالا ها لا صوندغ بدات كتكون مزيان. باش غادي نديرو الهرقمه دابا لتحت، فهمتي. باقي شويه جو بونس. هاد الطخون كبير غنكحزوه هنايا حيت ما قدرش بزاف، كبير بزاف. هذا خصو الوقت. المهم نخليوه في الجنب. راه التقنيه هادشي ديال طيب سوغ فو دو بوا. هادوك الناس راه انا عاد كنتعلم. تخي بيان. هادي هنا باقي غير واحد شويه، وهادشي غادي دير له غير هكا غيدقدق يبقى تما لتحت. وديك الساعه نكحزو الطنجيه ديالنا. يلا. ولكن المزيان حجه وزياره، يعني منها كتسخن بها في هاد الليله البارده، وفي نفس الوقت كطيب بهاد الحطب.
ما كيضيعش، يعني كتستغلو جوج المرات. حسنا سيداتي سادتي، واقيلا العمليه نجحت. انت شتي دابا رانا درتها الوسط، هادي الصوندغ انت شتي كيولاو طبيب. فوالا بقى لو طخون هذا، ولكن المهم شاعل شويه كيسخن حتى هو. الغلط انه هاد لو طخون كبير بزاف، ما كان كيخص غير يتقسم على جوج ولا ثلاثه ولا اربعه عادي دار. مي بون هذا درس انا دابا عرفتو، كيخص غير الطراف ديال الحطب يكونوا صغار، ما يكونوش كبار بزاف. فوالا ايوا دابا هي. والصراحه هذه هرقمه بلا نويه، يعني ما كنتش ناوي ندير الهرقمه اليوم، غير الفكره جات على بغته في واحد المحادثه وهذا، مع كانوا دوك لي طخونش ديال الهرقمه دونك فوالا. ايوا تو طالوغ باش نشوفوا كي جات هاد الهرقمه هادي. انا بان لي راه وجدات صافي، دابا غادي نجبدوها. اوكي قلنا صافي، اذا دابا غنجبدو الهرقمه ديالنا. بسم الله بسم الله غنديوها. يلا بسم الله. حنا جبنا الطنجيه ديالنا، ماشي الطنجيه، الهرقمه، يعني الوعاء هو اللي الطنجيه. فوالا شوف تبارك الله. هاد المريقه المسائل شي دابا الدراري، كاين شي دراري صغار ما كيبغوش هاد الهرقمه، ولكن هاد المريقه البنه ديالها كيحماقوا يغمسوا في هاد الحميصات وهذا والزريعه لتحت وداكشي مزيان. دابا هادي باش غتكمل، كيقول لها تكمل باهيه بواحد الكاس ديالها تاي. بسم الله. وتحياتي عالية جدا إلى جميع الأصدقاء الأعزاء الشرفاء النزهاء.